ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ معاكم هير مصطفى وفيديو جديد في قناة دوتش ماخت سباس. النهاردة هنكمل سلسلة تعلم الألماني من الصفر وكتاب جراماتيك أكتيف. عندنا درس جديد اسمه فيرب كونجاتسيون شتاركن فيربن. هناخد تصريف الأفعال مع أفعال قوية اللي هم فيرب هابن زاين und besondere Verben، يعني وبعض الأفعال الخاصة. لما اقول لك فعل قوي او فعل غير منتظم او unregelmäßige Verben وهكذا، كل المسميات دي على طول تخلي في اعتبارك ان الفعل ده يجب حفظه. يجب حفظه، الفعل ده غير منتظم ويجب حفظه. طيب الافعال اللي عندنا النهارده هم 6 افعال بس: verb sein und verb haben. تصريفهم مع البرسونال برونومين او الضمائر الشخصيه: ich وdu er es sie wir er und sie وsie groß. Ich bin, du bist, er es sie ist, wir sind, ihr seid, sie und sie groß sind. Verb haben: ich habe, du hast, er es sie hat, wir haben, ihr habt, sie und sie groß haben. عندنا كمان verb möchten وموجن وwissen وtun. موشتن يعني يود أو يريد، وده بنستخدمه دايما في الكافيهات أو في المطاعم عشان نطلب الحاجة، لأنه هيفلشة فورم بيستخدم في طريقة مهذبة للطلب. فيرب موجن يعني يحب، وده equal verb like بالإنجلش. فيرب wissen يعرف أو يعلم، وفيرب tun يعني يفعل. تصريف فيرب موشتن: ich möchte, du möchtest, er es sie möchte, wir möchten, er möchtet und sie groß möchten. Verb mögen: ich mag, du magst, er es sie mag, wir mögen, er mögt, sie und sie groß mögen. Verb wissen: ich weiß, du weißt, er es sie weiß, wir wissen, er wisst, sie und sie groß wissen. Tun: ich toi, du tost, er es sie tut, wir tun, er tut, sie und sie groß tun. خلي بالي بس ان فيرب مشتن مع الايش زي ال اس وزي. فيرب موجن تصريفه مع الايش ماج ال اس وزي ماج. فيرب wissen: ich weiß, er es die weiß. فيرب tun توي وتوت عادي ما فيهوش مشكله. وهنا مدي لك اكزامبل لواحده واقفه حوالين اولادها بتقول ايطاليان، بتفكر وكاين جلد يعني مفيش فلوس. وبيقول لك هنا زي ist verheiratet يعني هي متزوجه. Sie hat 5 Kinder يعني عندها 5 أطفال. Sie mag Italien هي بتحب إيطاليا. Sie möchte Urlaub machen عايزة تقضي أجازة هناك. aber sie weiß هي ما تعرفش sie hat kein، لكن هي عارفة sie hat kein Geld معهاش فلوس. was tut sie jetzt هتعمل إيه دلوقتي؟ بعد ما بتحفظ التصريفات دي كل اللي عليك بتروح تحل على طول. أنا كده كده هقول لك الإجابات كلها دلوقتي بتاعت كل الإيبونجن، بس قبل ما تسمع من الإجابات حل بنفسك وصحح نفسك بعد ما تسمع إجابات. أنا هقرا الإكسرسايز وأقول إجابات. نمر 1 إيموج نمر 1 بيقول لك فيرب زاين ergänzen Sie، عايزك تصرف فيرب زاين وتحطه جوه النقط. Herr Schneider وفراو مسترك. Guten Tag, wie ist Ihr Name? Mein Name ist Misterek. Sind Sie neu hier? Nein, ich bin schon ein Jahr in Hamburg. Sind Sie Studenten? Nein, ich bin Schülerin. Übung Nummer 2. schreiben Sie die Sätze، عايزك تكتب الجمل دي ازاي؟ انك هتاخد من العمود اللي على الشمال خالص ده ضمير وليكن ايش، وتشوف ايه الفعل المناسب ليه هنا. هنا انت عندك بيست واست وبين وزايد وزنت. طبعا ايش مش هينفع معاها غير بين، هيبقى ايش بين. وتروح تشوف هنا ايه اللي ممكن اخده مع باقي الجمله. فهتقول مثلا ايش بين 15 Jahre alt اول واحده، يعني انا عندي 15 سنه، وكده انت كونت اول جمله. كل المطلوب منك بس تختار من الافعال دول المناسب للضمير اللي انت اخترته هنا. ما ينفعش مثلا تاخد دو وتاخد معاها بين، يبقى دو لازم تاخد معاها بيست وهكذا. ده مش محتاج موديل انسر لان كل واحد بيختار اختيارات غير التاني. اهم حاجه الطريقه او الكيفيه اللي انت هتحل بيها. بعد كده عندي Übung Nummer 3 Verb haben. فعل haben ergänzen Sie. Hast du Geld؟ Nummer 1.
Hast du Geld? Nein, aber ich habe Zeit. معاك فلوس؟ قال له لأ ولكن أنا عندي وقت. Du hast Glück. Ich habe kein Geld und keine Zeit. بيحسده بيقول له ده أنت محظوظ، أنا لا عندي وقت ولا عندي فلوس. Nummer 3. Nummer 2. Habt ihr schon eine Wohnung hier in Mainz? يعني عندكم شقة هنا في مينز؟ Nein, wir haben noch keine Wohnung. Wir wohnen im Hotel. لا ما عندناش شقة، احنا عايشين في Hotel. Herr Kim hat viel Arbeit. Er hat auch am Wochenende keine Freizeit. يقول لك إن مستر كيم عنده شغل كتير وما عندوش حتى في الويك إند أي وقت فاضي. الصفحة اللي بعدها Übung Nummer 4. Sein oder haben ergänzen Sie. استخدم verb haben أو sein. هنا أصعب شوية لأن أنت هنا هتستخدم فعلين في نفس الإكسرسايز، فهتضطر إن أنت تحاول تركز على معاني الجمل عشان تعرف تحط الفيرب في مكانه الصح. Das ist Angela und Pascal. Sie sind Schüler. Sie haben einen Hund. Er heißt Snoopy. Er ist 5 Monate alt. Was sind Sie von Beruf? ما هي وظيفتك؟ Ich bin Lehrer. Sind Sie verheiratet? يعني أنت متزوج؟ Ja, ich bin verheiratet und ich habe 4 Kinder. أنا متزوج وعندي 4 أولاد. Haben Sie ein Auto? عندك سيارة؟ Ja, natürlich, wir haben ein Auto. نعم بالطبع عندنا سيارة. Hast du ein Handy? عندك موبايل؟ Ja, meine Nummer ist ورقم التليفون 0171 وهكذا. Übung Nummer 5. أنا طبعا مش هترجم كل الجمل لأن أنت كده كده في الجرامر مش محتاج منك إنك تعرف تترجم. يقول لك مش لو كحد مبتدئ لسه بيتعلم مش مطالب بترجمة كل شيء ومش تعرف تترجم كل شيء، وده أمر طبيعي. كل المطالب بيه إنك تعرف إزاي تصرف الفيرب في مكانه الصح. لو عرفت تعمل كده يبقى أنت كده استفدت من الدرس وعرفت تطبق القاعدة بشكل صحيح. قدام شوية لما مستواك يكون أدفانسد أكتر وتكون حفظت فوكاب أكتر هتقدر تحل وتترجم في نفس الوقت. Übung Nummer 5. Exercise 5. Sein oder haben ergänzen Sie. عايزك تحط haben أو sein برضه بس ده أصعب شوية. Das ist Mikunda. Sie ist meine Katze. Sie ist 3 Jahre alt und hat grüne Augen. هي اسمها ميكوندا وقطتي عندها 3 سنين عندها عيون خضراء. Jetzt ist sie Mutter. هي دلوقتي أم وزي hat 3 Katzenbabys. عندها 3 قطط صغيرين. Sie sind alle süß. كلهم لطاف. Und haben grüne Augen wie die Mutter. وعندهم عيون خضراء زي مامتهم. ميكوندا ist sehr glücklich. ميكوندا سعيدة جدا. Und ich bin auch glücklich. وأنا كمان سعيد جدا. Übung Nummer 6. Verb möchten ergänzen Sie. هنا عايز تتصرف verb möchten. ده دايلوج ما بين كيلنا يعني ويتا أو جرسون وفراو تايلور وابنها بن تايلور. الجرسون قال لهم guten Tag, was möchten Sie؟ قالت له wir möchten etwas trinken. عايزين نشرب حاجة. وكلمة was möchten Sie يعني حضراتكم محتاجين إيه أو أقدر أقدم لكم إيه؟ قالت له wir möchten etwas trinken. عايزين نشرب حاجة. ich möchte einen Kaffee. أنا محتاجة قهوة. فالكلنر بيكلم بن قال له und was möchtest du؟ وأنت كمان محتاج إيه؟ بن قال له ich möchte eine Cola. أنا هاخد كولا. ففراو تايلور und هنا بقى بيقول لك بقى أو بيكتب تقريبا عنده في النوت بيقول فراو تايلور und ihr Sohn Ben möchten etwas trinken. بيبلغوا الأوردر غالبا. بيقول إن فراو تايلور وابنها بن محتاجين يشربوا حاجة. فراو تايلور möchte einen Kaffee und Ben möchte einen Cola. من الحاجات اللي خلي بالي منها verb möchten بيجي معاه verb، ولو جه معاه verb الverb ده بيجي am Ende des Satzes im Infinitiv بيكون في آخر الجملة في المصدر زي كده في الجملة دي اللي هو wir möchten etwas trinken. الجملة دي فيها verbين
فيرب موشتن وفيرب ترينكن. ترينكن يعني يشرب وموشتن يعني يريد. الفيرب الاولاني اللي هو موشتن ده صرفناه مع فير، والفيرب التاني اللي هو الهاوبت فيرب او الفعل الاساسي اللي هو يشرب جه فين؟ جه ام ان ده في نهايه ديزاتس الجمله، وبيكون ام انفينيتيف يعني في المصدر، ما بصرفوش، بيكون اخره اي ان، فعل بيكون في المصدر. تمام؟ يبقى خدها قاعده كده واكتبها هنا على جنب ملحوظه: فعل موشتن ياتي معه فعل اخر، والفعل الاخر يتم وضعه في نهايه الجمله ويكون في المصدر. وكلمه في المصدر يعني ايه؟ يعني بدون تصريف، بحطه في الانفينيتيف زي ما هو. Übung Nummer 7. هنا عايزك موجن schreiben die Sätze، عايزك تصرف verb موجن وتكون جمل. هتاخد ich mag كافيه أو keinen Kaffee. Meine Freundin mag keine Kartoffeln. Mein Freund mag keine Käse. Meine Eltern mögen keinen Fisch. Wir mögen keinen Fisch auch. عادي جدا لو كررت نفس الحاجتين في نفس الجملة. أهم حاجة الضمير اللي هتحطه أو الفعل اللي هتحطه يكون متصرف مع موجن ومارك صح. Übung Nummer 8 Verb wissen ergänzen Sie. عايز تصرف Verb wissen، فبيقول له wissen Sie wo der Bahnhof ist. تعرف المحطة بتاعت القطار فين؟ قال له tut mir leid للأسف das weiß ich nicht، أنا معرفش ده. fragen Sie doch den Polizisten، اسأل الشرطي der weiß es bestimmt، هو اللي يعرف الحاجات دي تحديدا. niemand weiß محدش عارف، ونيماند يعني no one لا أحد. niemand weiß محدش عارف ob Herr Zordin heute kommt، إذا كان Herr Zordin جه النهاردة. weißt du warum أنا heute so spät kommen؟ عارف أنت عارف ليه أنا جات متأخرة النهاردة؟ فقال له keine Ahnung، ما عنديش فكرة. die Kinder möchten heute viel mehr als wir früher. يقول لي إن الأطفال في الزمن ده، ودي حقيقة طبعا، الأطفال في الزمن ده يعرفوا أكتر مننا لما كنا أطفال زمان، وده طبيعي، أكتر بكتير كمان، احنا كنا غلابة. Übung Nummer 9 Exercise Number 9 Tun ergänzen Sie die Endungen ما بين الارتست والباتسينت، الطبيب والمريضة. فالطبيب يقول لها، طبعا هنا هنصرف فيرب تون، was tut denn weh؟ ما الذي يؤلمك؟ فقالت لها meine Ohren أذناي tun weh يؤلماني. was kann ich tun؟ ما الذي يجب أن أفعله؟ قال لها nehmen Sie Tabletten، خدي الأقراص und bleiben Sie zu Hause، واستريحي في البيت. arbeiten Sie nicht، ما تشتغليش. räumen Sie nicht auf، ما ترتبيش البيت، يعني ما تروحيش تعملي شغل البيت تخافي نفسك. tun Sie ganz wenig، خليكي اشتغلي حاجات خفيفة، بلاش حاجات مرهقة. tun Sie ganz wenig يعني اعملي حاجات بسيطة. was tust du؟ frag nicht was ich tun، ich will einfach mal nichts tun. بتقول له ما تسألنيش أنا بعمل إيه، أنا لو عليا مش عايز أعمل أي حاجة خالص. إحنا كده خلصنا الليكتيون بتاع النهاردة، كان مهم جدا، لازم تكون شفت الحاجات اللي قبله، الليكتيون اللي قبله، الدروس اللي قبله، علشان تقدر تستوعب درس النهاردة. أتمنى تكونوا استفدتوا معانا حاجة. مع هير مصطفى في قناة دويتش ماخت شباس. لو حد عنده أي استفسارات يقدر يكتب في الكومنتس وأنا هجاوب عليها. أو فيدازين.